بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. إخواني المتابعين، يشتكي كثير من الناس في هذه الأيام، خصوصا مع انخفاض درجة الحرارة والبرودة وتقلب الجو، من السعال. إما يضطر الكثير إلى الذهاب إلى الطبيب، أو البعض إلى الصيدلية وشراء بعض الأدوية. لكن وبحول الله هناك علاج طبيعي وسهل وفي متناول الجميع، وسترونه في هذا الفيديو. وهو يتكون فقط، تحتاجون إلى 3 ليمونات، يعني 3 الحامضات، و60 مليلتر من زيت الزيتون اللي هو متواجد بكثرة، زائد 180 مليلتر من العسل. لتجمعهم كلهم، تتسخنوهم في واحد الإناء، وتتخليه تيبرد، ومن بعد تشربي ملعقة، واللي هذا تيشكل سيرو طبيعي للسعال. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.